السلام عليكم، مساء الخير ولا صباح الخير suivant الوقت اللي تشوفوا فيه الفيديو. اول حاجة اسمحوا لي بزاف، عندنا بزاف ما تلاقيناش. هي بكل صراحة ما كانش موضوع نحكيو فيه، ولا كانت مواضيع بصح ماهيش مستعجلة، ماهيش حاجة طارئة. cette fois-ci كاين حاجة، واحد الموضوع حبيت نحكي فيه parce que لازمني نهضر فيه. هو متوجه للشباب الجزائري. justement نقول لكم، انا ما نقول لكم الشباب، نقول لكم ولادي. ولادي ربي يعيشكم، اسمعوا الفيديو هذا مليح، ديروا مزيان والله، اسمعوه برك، والله العظيم راح يفيدكم باذن الله. والله العظيم نهضر فيه من قلبي، نحوس لا buzz لا شهرة لا والو، الحمد لله. عندنا حب الناس الحمد لله يا ربي نعمة. سمعوني ولادي ربي يعيشكم، والله اني نحاول فيكم، سمعوني ربي يعيشكم، سمعوني سمعوني اللي هداكم ربي سمعوني. نتمنى ان شاء الله تفهموني وتسمعوني bien. شوفوا ولادي، كاين ناس حبت تدخل لكم في رواسكم باللي البلاد هذه ماشي بلاد، وباللي الرئيس ما كانش خدمة، وهذا ما عطاناش الخدمة، وهذا ما دارناش، وهذا ما دارناش، وهذا ما دارناش، والبلاد وكذا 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 وكذا. يا ولادي ما يقدر حتى واحد يعطيكم حاجة، لا الرئيس لا الحكومة لا X لا Y، هادو بكل ما يقدروا يديروا لكم والو. صح أنا جايكم أنا ولادي، سمعوها مليح. العمل ولا أي حاجة هو يعتبر الرزق. الرزق أولادي ما يقدر يمدو إلا الرزاق، وهذا الرئيس هذا ولا الحكومة ولا X ولا Y راح يكونوا سبب من الأسباب يديروا مشاريع باه نتوما تخدموا، ما يقدروا يديروا لكم والو، هم كل شيء بيد الرزاق. donc أولادي كاينة حاجة مهمة ومهمة جدا، واسمحوا لي بزاف اسمعوها، بالك راح نكون قاسي عليكم شوية بصح اسمعوها. لبعض الناس ماشي كاع. انت ملي تنوض على الوحدة الزوج، كي تنوض تحوس على الكيف ولا على الزطله ولا على الشراب ولا دعاوى الشر، تنوض ملي النهار كامل انت تشوف مع البنات نساء والبنيتات هذوك وتتبع والخماجات والعفن واللي تعرفوا هذاك. وسمحوا لي بزاف اولادي والله العظيم بالك راني قاسي، بصح والله راح العظيم راح تستفادوا من هذا الفيديو. سما ملي تنوضوا نتوما ديروا فيه هادو، كيفاش تحوس ربي يعطيك؟ ها ما يعطيكش اوليدي والله ما يعطيك. باباك كي يلقاك معوج est-ce que يمد لك اليوم 10,000 ومن بعد يلقاك كل خطره يعطيك انت تروح تفسدها ولا دير لك كاش حاجة، est-ce que غدوه يعطيك؟ ما يعطيكش. ربي سبحانه مع عبادو اولادي وهك. انت كيف انت ما تصليش، ما تقراش قران، ما تذكرش، ما تدعيش، ما دير والو، كيف تحوس يعطيك؟ وكاينين الناس حبوا يدخلوكم ثقافة، يقول لك لا لهيك ونروح ندير السياسة. اوليدي ربي تاع الجزائر هو ربي تاع فرنسا وكيف كيف، ولا هو ربي تاع الامريكان، كي ما يعطيكش هنا والله ما تدي لهيك. اي كيف كيف، اي كيف كيف، هو رب واحد. ربي مازال ماهوش راضي عليك، خلينا ما كان حتى مشكل. ربي يقول لك اروح عندي ما يخصك والو. يا اخي هكذا انا نهضر لكم بالدرجة parce que كاينين الناس بالك ما عرفوش يوصلوا لكم الرسالة. اوليدي الرزاق هو ربي، ربي سبحانه، روح عنده والله ما يخصك حاجة، اديها من عندي. انت ما تصلي ما دير والو، ملي تنوض انت في دعاوى الشر، كيف تحوس يعطيك خدمة؟ كيف تحوس يمدلك؟ كيف تحوس يرزقك؟ ما يرزقكش يا وليدي والله ما تديهم. فهمتها؟ وصلتك الرسالة؟ صلي واقرا قران تاعك وادعي ورجع ليك راح تكمل حياتك اللي هي مع الاخر موت. وزيد كاينه فلسفة الناس كل حبه دير كاع الفوق، ما تصلحش هذه الدنيا، ما نقدروش نكونوا كيف كيف، مستحيل مستحيل. وما الدنيا impossible راح تكون parfaite ليك وليدي، مستحيل. le parfait ça n'existe pas، le parfait ليك في الجنة. donc لهنا لازم يكونوا هاد العقبات، mais à condition عقبات من عقبات. اللي يمشي في طريق ربي محال يتعوج، impossible. اللي يتبع طريق ربي محال يشقى. الله اعلم وليدي، انا عطيتك المفتاح، ما تقولش ما كانش فيها البلاد هذه ما كان لا خدمة لا والو، لا. او كاين الرزاق، الرزاق مازال. شفت البلاد هذه كانت تكون فقيرة كاع، كيحب يرزقك يرزقك. انت tu crois درك الخزائن تاع ربي فرغت، le compte تاعو فرغ، ما كاش، ما تفرغش، اللي عنده ما يفرغش، ما يخلصش كاع. donc سقم روحك انت ولي تصلي يا وليدي، اوليدي صلي، اوليدي الشقة اللي راك فيه وال dégoûtage والمتاعب اللي عندك والشيء اللي راهو مش مليح كاع في حياتك، امن البعد على ربي. والصلاة مش لربي، اي ليك. اللهم اشهد في اني بلغت وليدي. هاني عطيتك الحل. الحل هو في ثلاث حوايج، سر تاع الدنيا في ثلاث مفاتح، تاع الدنيا وتاع الاخرة في ثلاث مفاتح: صلاة، قراءة القرآن، ذكر مع الدعاء. اقسم بالله الذي لا اله الا هو ما زدت تتعب في حياتك. اللهم اشهد في اني بلغت. نتمنى يعجبكم الفيديو هذا ولادي وتعملوا بالنصيحة. السلام عليكم.